بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني الأساتذة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو التعليمي الذي سأشرح فيه إن شاء الله عن كيفية استخدام PowerPoint في تسجيل درس تعليمي بإضافة الصوت، وكذلك تحويل هذا المنتوج إلى فيديو. بالنسبة لنا كمثال اخترت لكم هذا الملف الذي يتكون تقريبا من 11 شريحة، يعني ديابو، والتي قمت بتحضيرها مسبقا. بالنسبة لنا هنا هاد لي ديابو تتكون موجدهم على حسب اللي بغيتي. بحال بالنسبة لي أنا عزلت هنا واحد السلسلة في دروس ميكانيك. أنا التمرين الأول، التمرين الثاني بالحل ديالو إلى غير ذلك. هنا إلا بغيتي تسجل هذا بالصوت ديالك وتدخل على شكل فيديو، إذا تتمشي لهنايا ديابوراما، تضغط عليها، بعد ذلك تتمشي لأونغوجيستري، تتكليك عليها هنا، وهنا تدير كاين أونغوجيستري دو دوبي، يعني من الأول، من الديابو الأولاني، ولا أبارتي دو ديابو أكتويال، على حسب لي ديابو. بحال دابا ديابو أكتويال عندي هو 5. إذا بغيتو يبدا أنا من الأن، تندير أونغوجيستري دو دوبي، تنضغط عليها، ها هو تيعطيني الآن بهذا الشكل. هنا بالنسبة لي هنا كاين أونغوجيستري غادي يبدا. هنا بالنسبة لي بغيت الصورة ديالي تبان هنايا، تنكليكي على هنايا، ها هي تتبان. مبغيتهاش إذا تنضغط عليها. هذا ديال الميكروفون اللي غادي يخدم، هذا الستيلي اللي غادي نخدم به. بحال دابا خديت هذا ستيلي بحال هذا الشكل، خديتو بحال هكا، عنا نعرفو الضبط ديالو. إذن هنا غادي نبرك باش أونغوجيستري، ها هو. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا تجينا هاد النافذة الأولى، شريحة فيزيك شيمي سيغي 1 بريزونتي باغ مسيو سعيد بوجنان. هنا الثاني تعطيني هنا التمرين أو الإكزيرسيس 1. هاد الإكزيرسيس 1 اختاريتو على حساب الموحد النهائي، تيكون ديال إملاء الفراغ. هنا كومبليتي لي فراز سويفونت، هنا لي مو معطيتهمليهمش. هنا نقدر نستعمل هاد ستيلي إلا بغيت نشرح شي حاجة، بحال دابا هنا اون أكسيون ميكانيك بغيت نسطر عليها أو ندور عليها، تندور عليها بالأحمر لأنها مهمة على سبيل المثال. exercer sur un corps peut le mettre en، هنايا فغنكتب en mouvement، ou bien modifier son mouvement، déformer un corps ou participer à l'équilibre d'un corps. On distingue deux types. هنا بغيت نعزل هاد ستيلي، نعزل هاد السورانج. هنا إلا بغيت نسطر على شي حاجة بحال دابا هادي، أو نكتب فوق منها هادي مهمة ديالي، هاهي مهمة بالنسبة لينا. هنا بغيت لاكوم نحي هاد الشي، ها هو تنحيه هنايا. بغيت ناخد لون آخر، تناخد هاد اللون على حسب الاستعمال. إذا بالنسبة لينا on distingue deux types d'actions mécaniques: les actions à distance et les actions de contact. Une grue soulève une charge, la grue exerce une force de contact. Un objet tombe lorsqu'on le lâche, c'est une force à distance exercée par la Terre sur l'objet. Le vent exerce une action de contact sur la voile du bateau. Un aimant exerce une force à distance sur un clou. Les forces sont classées en deux types: les forces de contact qui peuvent être localisées ou réparties. Les forces à distance, on modélise une action mécanique par une force. Une action mécanique a deux effets: effet dynamique et effet statique. La force est définie par quatre caractéristiques: point d'application, droite d'action, le sens et l'intensité. On mesure l'intensité d'une force par un dynamomètre. هنا إلا بغيت نمرو للإكزرسيس الثاني، هنا عطيتو بهاد الشكل ديال الاستوضاع في الموحد. إذا هنا لينونسي
يكون هاك لو تكست، وتيكون عندنا هنا الشكل وتيكونوا لي كيسيون. إذا بحال دابا أنا فيغ لو بيلون، جيت بغيت هادي مهمة ديالي ملي كنت تنشرح مثلا شنو تنقصدو بهاد فيغ لو بيلون. عفوا باش نحيدو منستعملوش هاد لا كولور، نستعمل هاد لا كولور مثلا الصفر باش تبان لينا. إذا هادي مهمة. نجي مثلا هاد لابول حتى هي عندي مهمة باش نكون تنشرحها. ناخد مثلا زرق، هاهي، لأن هذا هو لو سيستيم إتيديي تنقول هو لابول. هنا إلي كلاس كان كلاسمون ديال لي فورس أون فورس دو كونتاكت إي فورس à distance. Il y a deux forces. La force exercée par la table, qui est une force de contact, et puis il y a le poids du corps. Là, je vais le poids du corps. C'est une force à distance exercée par la terre sur la boule. نبدا هاد لا كيسيون تكون بالنسبه لنا الهدف هو باش نوريكم كيفاش تنسجلوا فقط. هنا الطريقه اللي وضعت بها التمارين حتى النهائي، يعني ايطاب تنشرح ليه لي بروسيدي كاملين ديال الحل، كيفاش الطريقه اللي غادي يستعمل. هذا بالنسبه لنا اكزرسيس 3. إذا الهدف من هذا الفيديو هو معرفة كيفية إدراج الصوت ديال الأستاذ باش يشرح للتلاميذ واحد الدرس أو لا تمرين في اللغة العربية أو التربية الإسلامية أو الاجتماعيات إلى غير ذلك. وشكرا. ولكن في الأخير هنايا الصوت ها هو لا شفت هنايا مثلا خديت لي ديابو ها هو كاين هنا ها هو الصوت، ولكن هاد الشكل خصني نديرو على شكل فيديو. إذا تنجي لهاد الفيشي تنجي اكسبورتي، ها هي فيشي تنجي اكسبورتي. هنا تيكون هي كان كرياسيون كريي اون فيديو، تنضغط عليها. تنجي هنايا كاينه داك لو تيب اللي غادي ندير به لو فيشي، تنكليك هنا. من الأحسن تندير هاد 720 720 بيكسل اتش دي. إذا هذا الكاليتي موديري، وهنا كاين كاليتي انفيريور، من الأحسن نستعمل هذا. ونخلي هادي هنايا في إتيلي لومينيتال إلاغاتاسيون وندير كريي لا فيديو. هنا خصني نديرو فين نديرو إلا بلاصة فين نوضعو. بحال دابا أنا درتو في البيرو سميتو سيري 0، ندير أونغيستري. إذا ها هو هنا تتأونغيستري، نخليه تيسالي. إذا ننتظرو واحد 2 دقايق تقريبا، لأن تياخد واحد الوقت معين. إذا ننتظرو. لأن في الأخير تنمشي للبيرو فين وضعتو، ها هو تلقى سيري 01. إذا هو بسم هذا الله الرحمن الرحيم. المنتوج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا باش نكون باش نشرحوا يا والاجتماعيات إلى غير ذلك.